باطمة الطليان. حنايا المقصيين من السكان تاع باطمة الطليان، حنا ولاد الحي وبنات الحي، رانا نباتوا برا. شحال من عائلة راهي تبات برا. حنايا نص السكان كاين اللي قساوهم. صح، حنايا ما نجموش نحاسبوا الدولة اللي خرج له fichier national، حنا ما نحاسبوهمش. صح، حنا بنات الحي الاصليين، حنا بنات الحي الاصليين وولاد الحي الاصليين اللي ما استفدناش. دخلوا معانا براويه في الحي تاعنا وحنا ولاد الحي. انا بعداك bloc 21 A، يعرفوني كاع شكون وبنت من انايا. ايا وحنايا دروك رانا نطالبوا. انا كي داروا لنا لجنة ولائيه حققت معانا ويعرفونا بالواحد. انا بنت مجاهد وعمي شهيد، عندي ثلاث عزبات. انا راني مقيوسه برا. انا كي هدرت معاهم قلت لهم بنت مجاهد، قالوا لي مجاهد ما ياكلش، مجاهد ما عنده ما دار في هذه البلاد. صافي، انايا بويا دافع على هذه البلاد باش ننقص برا ونتشرد برا بثلاث عزبات. عندي جامعيين، اطارات، انايا يسحقوهم الدوله. وهادو تاني، هذا ولد الحي تاعنا، هذا ولد الحي تاعنا، نعرفه، يسكن هنا bloc هاولا، باطمه تاعه راهي تتهدم. هذا تاني قاسوه بزوج ولاد، راه برا، قشه راه برا. كاع رانا قشنا برا، رانا نباتو في العراء. وهذه تاني هيا لا مطلقه. bébés، ماشي. هاولا. صغار كبار، ماشي ولاد كبار، ولاد صغار. واحد عندها في عمرها شهر، واحد في عمرها 20 شهر، ومرأة مريضة. خرجيني وانا كابر هنا وزدت هنا والدار عشت هنا ودار ما، واللي كانوا معايا في الدار عندهم سكنه بايعينها هنا في الطلاين وداو وعطاهم زوج سكاني، وانا اللي مثال ما عطاونيش. وكي جاو النهار الاول قالوا لي ما راكش متزوج، وقلت لهم بلي قالوا لي كي تزوج نهضروا معاك، كي تزوج ودفعت مع الثاني. كي جاو هنا خرجوا لي قشي بيا بما مرتي نافسه مريضه وعندي زوج تاع les bébés، قاسوني برا وقعدوا يهدموا لي حدايا حتى هربت ولدي bébé صغير. انا ثاني انا مطلقه وعندي بنت elle a à peine 8 ans. راني ملي نهار اللي هدموا هنايا باطمه الطليان وانا نبات برا. ناس براويه داو معانا هذا المشروع. هذا هبه داره لنا رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون من كان وزير سكن سابقا، وكان على اتفاق مع الوالي زعلان باللي هذا المشروع يستافدوا منه ابناء الحي ولاد باطمه طلاين، تعويضا على والدينا وجدودنا اللي ماتوا هنا بمادة l'amiante، اللي ماتوا بالسرطان هنا. قال لك حنا غادي نعطوهم هذا هبه من عندنا باش هما ما يشارعوناش، تعويضا على ارواح تاع والديهم وجدودهم اللي ماتوا بمادة l'amiante. À la fin de compte داو غير براويه، داو مطلقات بدون اولاد في هذا المشروع، داو عزباء في هذا المشروع، داو غرباء ومغتربين، داو اصحاب الدفاتر المزورة، livrets en noir داو. حنايا هنا راه صاريه فوضى كبيرة. حنا نطالبوا بتحقيق هنا، تحقيق ويعطونا حقنا. حنا ما نطالبوا يصير تحقيق في هذا الحي. من المسؤول؟ وراه المسؤول هنايا، وراه المسؤول على هذه الفوضى. حنا نساء مطلقات بينا بولادنا، des familles بيهم بولادهم، انا نباتوا برا. كنا ساكنين في appartement، كنا روحنا برا يومين. ورمضان داخل علينا ب les bébés. كي غادي يكبروا هاد الاولاد؟ كي يكبروا؟ انا ولادي زوج رجال، كي غادي يكبروا لي؟ غادي يكبروا متشردين. علاش يقولوا لنا هذه بلاد؟ حنا جزائر، على حنا مغاربه، على توانسه، على جزائري، ما عندناش حنا في هذه البلاد. انا واحدة من ما عندنا الناس والو. زوجه مطلقه، عندي ستة تاع بزوز، عندي ثلاثة مربيتهم بالكفاله وثلاثة ولادي. انا زايدة هنا، كابره هنا، كواطي هنا، نوري لك كواطي، الفوطه تاعي هنايا تاعي. ما استفدت غير هي، وكاين فئة هنا ما استفدوش. رانا هنايا عائلات، رانا نباتوا على البرد. راه الامن راه شاهد علينا. حنايا كي ندخلوا هنا الامن يحل علينا الباب، راه يقولنا دخلوا داركم. صح حنا ديالنا راه مهدمين، راه مهدمين. حنايا مجمعين وبوكنا تهدم حتى ويتا كيما هاك. حقنا ولا حنايا حقنا ولا دوك مرا مطلقه عندها ستة تاع بزوج، وين تديهم؟ شكون يفدوهم لها؟ حبوا نقول لي شكون. كاين فئة بزاف راهي مظلومة هنايا، وفئه هما اصحاب السكان الاصليين براويه داو، وانا عارفين براويه شكون اللي دا. بصح انا نهضر على روحي، انا ما نهضر على حتى واحد، انا نهضر على هادو اللي انا هنايا يعطونا حقنا، حقنا. كيما انا والده تاعي استفدت غير هي وانا معاها، انا على قلعوني كان problème على قلعوني. وكاين صحاب des actes ثاني هنايا قلعوا لهم des actes تاعهم، كاين اللي والديهم موتى قلعوا لهم بلي affectation تاعهم وسكاني ما على باليش كاع وراهم. ها راه واحد منهم، ها راه واحد منهم منا من عندنا. هذا ظلم، نحوسوا على رزقنا. نحوسوا على حقنا. حقنا. حنا انا نباتو هنايا، قسما بالله العلي العظيم انا نباتو هنايا. نعم، اسمح لي الشيخ. تعاوننا. نطلب من السلطات. تعاوننا. حنا رانا دايرين الثقة في الوالي تاعنا سعيد سعيود باش ما ننقاسوش برا. ورانا هضرنا ورمضان مع راه اللجنة جاي، وحنا بناء وحنا ولاد، وحنا ولاد هذا وهضر معانا وقال لنا قارعوا، ورانا نقارعوا. وحنا ولاد هاد البلاد وجزائريين، ورانا نقارعوا ما مرميين. ننقاسوش برا. انا ثلاث عزبات، هذيك ست بزوز، هذه زوج، هذا زوج، وين نروحوا؟ رمضان راه جاي. علاه الظلم كيما هكا؟ عندنا وثائق، هايا راه تاوعنا همالا. انا بنت مجاهد، عندنا مجاهد، على قال لك المجاهدين ما جاهدوش. صافي، حنايا بواتنا جابوا هاد البلاد وحنا نقعدوا نتميزروا برا، ويخلف على الامن راهم واقفين معانا، كتر خيرهم، كتر خيرهم راهم واقفين. حنا رانا نطالبوا باش يعطونا مسكن نلموا به وليداتنا. رانا متشردين، رانا متشردين، رانا برا، رانا بولادنا رانا برا. هذه هي ولادنا الدولة. مساكن اختبارات ما داروش كاع. انا بنتي عندها الباك ما راهيش تقرا، بنتي ما راهيش تقرا، راهي متشرده، جامعية كذلك. علاه او حنا نجيبو في الاطارات وننقاسو برا؟ وانا بنتي هذا مسكينه. حنا ولاد الحي. يقولوا عندها الباب الثاني. يجيبوا لنا اصحاب الحي يشهدوا علينا، انا نجبدهم لك. ثقة في وثيقة. كاع nom par nom، كاع نجبدهم لك لقب بلقب، كاع اصحاب الحي تاعنا كاع هما جبدهم. الوثيقة، قال الثقة في الوثيقه، يتبعوا كل نخوه ال bloc تاعها، كل دار هو على ما استفاد، هو على ما داش، على مديونه كيما هكا. انا واحدة من الناس ماني مستفاده والو من هذه الدنيا، من هذه الدنيا كاع. انا عندي غير ولادي. ها احنا رانا نديرو هاد الصوالح على جال وليداتنا. donc انا نخدم في التعليم، نخدم هنا في رحال عباس، بقيت فيه انا وقرا فيه ولادي وانا نخدم فيه. بنتي تلقاها هنا في ال collège، عندي واحدة عندها 17، عام جاي عندها الباك. هيا وين نروحوا؟ وين ندوا ولادنا؟ هادو قسما بالله العظيم راه الام شاهد علينا، ها راه الام. انا نباتو هنا، انا واحدة من الناس بنت هنايا. ولاد الحي مقيوسين برا. علاه كيما هكا؟ علاه رانا مقيوسين برا؟ علاه؟ عطونا السبب اللي قصيتونا عليه، عطونا السبب. كيفاه مطلقات بدون اولاد داو حنا ما ديناش؟ كيفاه ناس براويه على الحي داو؟ كيف راكم ساكتين على هذا المنكر؟ هذا منكر. عطونا حقنا، عطونا حقنا، واجهونا، واجهونا ب les preuves. حنا راه عندنا les preuves بلي حنا ولاد الحي، باللي يسالوا، باللي من حقنا ندو. رانا امهات، رانا بينا بولادنا باتوا برا، بصح هادو اللي داو ما ساكنينش معانا. شكون اللي عطاهم؟ شكون اللي مسؤول عليهم؟ عطونا حقنا حنايا. رانا دايرين الثقة التامة. حنا دروك المشكل نتاعنا يا سيد الرئيس، حنا رانا نحوسوا نطلبوا منكم تشوفوا فينا بعين الاعتبار. حنا رانا فاهمينكم باللي دابا هذه خدمة كبيرة وراه فيها ناس تعرفوا واحد اخرين جاو، لكن حنا نتمنوا منكم ومن الله عز وجل يفرج علينا قبل رمضان في هذا شعبان. واليوم ان شاء الله ليلة هذه الليله ان شاء الله ما فوتوهاش هنا، لان البارح ولو البارح واليامات هذو اللي فاتوا تمرمدنا فيهم، راه كان فيها امطار، راه كان فيها رياح، راه ما عندناش اكرمكم الله sanitaire، راه ما عندناش الماء، رانا نصلوا بالتيمم. ورانا احنا الحمد لله رانا حامدين الله عز وجل على هذا الشيء، ورانا قابلين هذا الشيء، ورانا نحوسوا على تسويه الوضع، لان احنا ما راناش فوضويين، حنا رانا قانونيين. حنا راه عندنا والدينا توفاو وفي سماواتهم الدار، حنا ما راش عندنا négatif، حنا ما راش عندنا social.